عمرك سألت نفسك ليه البحر لونه أزرق غامق مش فاتح؟ بص يا صاحبي، البحر بياخد لون من ضوء الشمس اللي بينزل عليه. الضوء بيتكون من ألوان كتير زي قوس قزح، لكن المية بتمتص معظم الألوان وبتسيب اللون الأزرق يرجع لعينينا. وطب ليه ساعات بيبان أزرق غامق؟ علشان لما البحر يكون عميق جدا، المية بتمتص ألوان أكتر وأكتر، فيفضل الأزرق الغامق ظاهر بوضوح. يعني ببساطة، البحر هو مرآة ضخمة بتعكس لون السماء، وكل ما كان أعمق كل ما أزرقه بقى أغمق. اشترك في القناة واعمل لايك وشير لنشر المحتوى الهادف.